نطلب من السيد وزير الداخلية، من السيد وزير العدل، من السيد وكيل الجمهورية، من كل المنظمات الحقوقية اللي هنا عنا في تونس تدافع على حقوق الإنسان، باش ينظروا لي في القضية، يفتحوا تحقيق يشوفوا فيه هالحالة اللي صايرة، كيفاش يتم تشويه سمعتي. عباد صورتني وهبطت les vidéos، يفسدوا في الرأي العام، يدخلوا فيه في بعضه، يوريوا فيا في حالة هستيرية. ندافع على نفسي بعد ما تعرضت لاعتداء، وهذاك حقي اني ندافع على نفسي، وما هوش حقهم انهم يصوروني وانا في حاله هستيريه، على خاطر هذيك حاجة خصوصية، حاجة خصوصياتي، انا ما نحبش حد يصورني، والقانون يمنع التصوير، وهما صوروني وزيد تجرؤوا انهم يهبطوها، تجرؤوا يهبطوها بكل وقاحه مهبطينها. يا اخي يعرفوا القانون ولا ما يعرفوش القانون؟ هاني انا الانسان البسيط المواطنة لهنا، امراة وحر، ما يسبني حد، ما يسبني حد، واللي يسبني نسبه وندافع على روحي، واللي يظلمني ندافع على روحي بشراسة، بكل شراسة ندافع على روحي حسب ما يضمنه لي القانون. ما تعديت على حد انا، كان بعد ما تم الاعتداء عليا قعدت نحمي في روحي وندافع على روحي لين هسترت انا وحدي. صاحبتي خافت وقعدت تبكي وسكتت، انا ما نجمش، انا مانيش هكاكه، ما نسكتش، ما نخافش، تظلمت، نحب ناخذ حقي، نحب ناخذ حقي. شهروا بيا، تتسمى ثلب الفيديو اللي هبطوها، ممنوع حاجة تجاوز هذاك، يجرموا القانون. normalement هما امنيين يعرفوها الحكاية هذه، mais ربي كي يدق عبادو وحدهم وحدهم هبطوه، وبهذاك زاد دليل وإدانة ليهم هما قبل ما هو إدانة ليا أنا، إدانة ليهم كيفاش يصوروا عبد انت مواطن موقفه، علاش تدوروا بيه؟ علاش مش واحد يحكي معاه؟ علاش يصور؟ علاش يمس؟ وبعد ما استفزوني وليت ندافع على روحي ونشوف الناس تصور فيا اللي انا القانون يحمي لي خصوصيتي، نلقاهم يصوروا فيا ويزيد يهبطوها، يقلبوا عليا في الشعب اللي تعاون معايا، اللي تعاطف معايا على خاطر شافني بالبونيه زرقاء. هذاك اللي شافوه هما نجموا يشوفوه، الطبيب شاف ما اكثر من هكاكا، و les certificats يدلوا على الوضعية اللي كنت فيها. جايين استخسروا فيا انا العباد تتعاطف معايا، هبطوا لهم الفيديو هذه، هبطوا الفيديو هذه. اش باش نقول لكم؟ هذايا الامن والامان، وهذايا تعرفوا عارفين القانون شنو؟ فاش شنو تدربتوا عليه انتوما؟ شنو اللي تدربتوا عليه؟ ما تعرفوش اللي التصوير ممنوع، ما تعرفوش اللي الضرب ممنوع، ما تعرفوش اللي السرقة ممنوع، اللي اي حد توقفوه في الشارع يتعامل كأي مواطن عادي بكل احترام، حتى ولو هو غلط، حتى ولو هو مجرم، عنده حقوق إنسانية. انتوما اللي تحميوا فيها، راه جيتوا انتوما انتهكتوها معايا انا، وتوا طيحوا لي في قدري قدام العباد، توريوا فيهم اللي انا عبد ما نصلحش، اللي انا عبد فاسد، ما في حين مانيش هكاكا. انا مواطن، مواطنه، امراة حره، صنديده، شريفه، ما يمسني حد، ما يضربني حد، وما يتعدى عليا حد، وانتم هذايا الكل عملتوه. ومانيش باش نخاف، ومعاكم للاخر، وربي يجيب الحق.